ورطتونا اهل الدليفري، ما تقولوا لي شنو؟ هسه منو من الدعمه يطلع معي العائلة ويطلع 16 واحد برقبته. يا اخي تحترم الشارع، ما تقول لي والله ذبحتونا. اوراق الدراجة، وليش ملابس خوذه؟ ها سيدي، هو من يلبس خوذة بالعراق؟ ولازم فرحان. نعم سيدي، شيل الدراجة بالبادي بسرعة. سيدي هاي والله باب رزقي، شو اسوي اني؟ وين انطي وجهي العد؟ شلون طرقعه هاي؟ يا هل تقول له التزم وقال لك هذا باب رزقي. سيدي والله بس هالمرة انطيني مجال، بس هالمرة. راح انطيك مجال بس هالمرة ابني، البس خوذة هي لحمايتك ولحماية الناس، افتهمت؟